اي شد روحك مليح. السلام عليكم مروكي، روح تاكلك السبتة، روح اجلده يا بلال. اجلده يا بلال. روح، ماشي هذا هو ال sujet تاعنا. على كل حال، bon، والله غير جاتني لحظة ادراك، كنت مريح كيما هكذا، على بالك هنا الخلا وكذا ومنا، خممت في واحد العفسه. دوك بليس لعنه الله عليه كان عاصي لربي سبحانه وكذا، ولا ما كاش كيما هو، واللي تبعه à c'est sûr à c'est sûr او في جهنم خالد فيها. صح، المروكي لو كان تبع بليس في حاجه، والله غير تدخل الجنه. انا هنا نسيني لك، اقسم بالله. parce que علاش؟ جاب لي ربي بليس ضحى راجل وفحل عليكم، شغل عنده النيف. My God. ربي سبحانه كي قال له تسجد لادم، ما حبش يسجد. واش قال له؟ قال له شغل لن اسجد شغل الانسان خلقته من طين. شغل قيم روحه وكذا ومنا، شغل مانيش عارف، دار قيمة لعمرو. et pourtant ربي سبحانه اللي قال له زيد، وسيدنا ادم 60 ذراع في السماء، والله يبارك. انت يا محمد السادس رونديلا يا خو، رونديلا بالخلخال وتسجد له normal عادي. ما ربي ما قالكش والله تسجد. في هذه النقطة هذه، لو كان تبع ابليس وما تسجدش، والله العظيم غير انا نقول لك نضمن لك الجنة يا اخي. ابليس ولا مروكية. يبعد تبهداير، يبعد تبهداير.